खत्म नबूवत जिंदाबाद, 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 खत्म नबूवत जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ठीक है ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم
وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر. الله أكبر. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وخاتم النبيين وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله. لا فض فوق. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. ولكن رسول الله وخاتم النبيين خاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. الله أكبر. وكان الله بكل شيء عليما.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. और जोर नसीब والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله يا حبيبي سبحان الله الله أكبر الله أكبر. لم يجدك يتيما فآوى لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى. ثم اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم